البسبوسه القمر بتاعتنا اللي خرجت من الفرن. الجمال والحلاوه، الجمال والحلاوه. يلا يلا بصوا تعالوا شوفوا الجمال، شوفوا الجمال والحلاوه. حبايب قلبي نانا، النهارده هنعمل البسبوسه الجميله الروعه باقل المقادير واقل التكاليف. تابعوني على كل البرامج. هنا عندي ايه؟ كوبايتين من سميد البسبوسه، معايا تلت سمنه، تلت سكر، تلت لبن، ربع عسل ابيض، شويه مكسرات لو عندك، او فول سوداني، او مش لازم خالص. يلا بسرعه تعالوا نشوف هنعمل ايه. ها جبنا المقادير بتاعتنا: الربع اللبن، الربع العسل، مع اللبن، السكر والسمنه. دوبناه على النار بس اهو جبناه هنا. يلا نشوف هنعمل ايه. ادي كوبايتين السميد بتوعنا هنحطهم في بوله، وهنفتح باكو البيكنج باودر، ناخد منه ربع معلقه اهي، ربع معلقه بس كده. الصينيه بتاعتنا سمنه، هناخد حته من ورق الفويل ده اهو، هنقص وهنطبقه كده 4. كلكم شايفين اهو، هنطبقه 4 وكمان تطبيقه بعد ال4 اهي ماشي. وهنبتدي نقصها. اقفي من عند نص الصينيه كده اهي، من عند نص الصينيه ووصلنا لحد هنا، يبقى هنقص من اول هنا اهي. تمام، عشان نطلعها مدوره. ماشي اهي. حساها كبيره شويه، هقص حته سنه صغيره كمان. بس كده تمام كده معايا اهي. هنبتدي نسويها حلو قوي في الجوانب. مش عايزه فراغات تحتها اهي. تمام كده. بصوا شايفين انا بعمل ايه؟ هجيب بقى شويه من السمنه تاني اهو، وابتدي ادهنها تاني الورقه بقى نفسها. وهنشوف بقى بعد ما تتخبز هقلبها ازاي. هقلبها واحطها في طبق تقديم اهي. خلاص تمام كده، يبقى احنا جهزنا الصينيه بتاعتنا. الخليط السايل على الخليط بتاعنا اهو بعد ما برد، وهنبتدي نقلب اهو حاضر اهو. هنبتدي نقلب كويس اهو، بس لحد ما يختلط معانا اهي. بصوا في ثانيه بقت عجينه اهي. اقفلي اهي، حطها اهو في الصينيه اهي كده. تمام اهي يا ولاد. خلاص هنجيب ايه، استنى هفردها شويه بالسباتشولا بتاعتي اهي. معايا كلكم. اقفليها اللي ايدنا بقى كده، ونساوي البسبوسه اهو. خلاص يا ولاد اقفلي اهو. رشينا البندق بتاعنا ونديله بس ايه، ضغطه بسيطه كده اهي عشان يلزق جوه السمين. عايزين تعملوه باللوز اعملوا، بعين الجمل اعملوا. انا بحب رشه البندق ده عشان بياخدوا حبه صغيرين، رشه كده بتبقى جميله. اقفلي بقى كده في الفرن على درجه حراره 200، هتاخد تلت ساعه.
عليه على الشربات بتاعنا شويه فانيليا سايله، معلقه كده من الفانيليا السايله. هنحط عليه معلقه من السمنه، معلقه من السمنه اهي. اقفلي. شوفوا هنسقي، شوفوا الشربات سخن والبسبوسه سخنه. ها شايفين الجمال؟ هي هتشرب كل الشربات ده دلوقتي. شايفين الجمال؟ اقفل. هنحطها كده، هنجيب بقى فوطه لانها سخنه، هنمسك من تحت اهي اهي. تمام يا شباب. اهي خلاص. هنشيل الورق معايا يا ولاد. شوفوا الورق بالشال بكل سهوله. شوفوا البسبوسه من تحت عامله ازاي. شايفين الجمال؟ الصينيه مقاس 24. جبنا طبق تاني اهو، معلهوش كيس بقى ولا اي حاجه اهو. تمام كده. بسبوستنا الارض. بصوا شو اوبا. اقفلي يا احنا ما بنقطعش اهي. ها. يا جماله يا جماله. شايفين؟ واو. البسبوسه القمر بتاعتنا اللي خرجت من الفرن. الجمال والحلاوه. الجمال والحلاوه. يلا بصوا تعالوا شوفوا الجمال. شوفوا الجمال والحلاوه. شايفين بقى؟ احلى واجمد بسبوسه.